مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها لتنافس المشاريع الاستراتيجية لكل من الجزائر والمغرب في شمال أفريقيا، وهذا التنافس يمكن أن يؤدي إلى دق آخر مسمار في نعش الاتحاد المغاربي. فمؤخرا قام المغرب بإطلاق المبادرة الأطلسية وتكريسا لدبلوماسية رد الفعل التي تختص فيها الجزائر عقب كل تصور جيوسياسي مغربي. قامت الجزائر هذه المرة بوضع تصور للقاء مغاربي ثلاثي مع كل من تونس وليبيا، مع أن غياب نواكشوط مثلا عزز فرضية ارتباط الأمر بانخراط هذه الأخيرة في المبادرة الأطلسية، وبالتالي هذا يؤدي حرفيا إلى تقسيم الاتحاد المغاربي إلى حلفين بدل أن يكونوا حلفا واحد. مع العلم لا تزال الجزائر تريد جلب موريتانيا لصفها بشكل أكبر عبر مشاريع أخرى مثل مشروع طريقها الذي يربطها بموريتانيا، وهذا سيؤدي حرفيا إلى تحييد المغرب بشكل كامل في الفضاء المغاربي. وبناء على ما سبق ذكره كيف تعمل الجزائر على التمدد جيوسياسيا في منطقة المغرب العربي، وكيف يؤثر هذا على المغرب، ولماذا تحركات الجزائر تشكل إجهاضا تاما لما يسمى بالاتحاد المغاربي. كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أنا حمد القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المتابعين، خاصة الجدد منكم، بالاشتراك الآن في القناة، لأن اشتراككم مهم لتقدمنا ويساهم في تطوير عملنا، وكذلك اضغطوا على زر الإعجاب حتى أعرف المتابعين الأوفياء لهذه القناة. ونعود لموضوع حلقتنا والذي نستهله بخبر إجراء الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون والرئيس التونسي قيس سعيد ومحمد يونس المنفي رئيس المجلس الرئاسي الليبي لقاء ثلاثيا تدارسوا فيه الأوضاع السائدة في المنطقة المغاربية، وخلص إلى ضرورة تكثيف الجهود وتوحيدها لمواجهة التحديات الاقتصادية والأمنية بما يعود على شعوب البلدان الثلاثة بالإيجاب. كما تقرر عقد لقاء مغاربي ثلاثي كل 3 أشهر، يكون الأول في تونس بعد شهر رمضان المبارك حسب رئاسة الجمهورية الجزائرية. ولكن هذا التحالف لم يؤسس بعد إلى سوق مشتركة أو عملة موحدة أو إلغاء الأداءات الجمركية أو توحيد الجيوش وما إلى ذلك بين الدول الثلاثة، ولا حتى فتح الحدود بشكل دائم. ولكن يرى العديد من النقاد أن إعلان الجزائر موجه فقط للاستهلاك اليومي والاستهلاك الداخلي، خاصة وأن الجزائر لا يمكنها أن تقدم الكثير لتونس ولليبيا، خصوصا وأن هاتين الدولتين الجارتين للجزائر تعيشان منذ أكثر من 10 سنوات أزمة اقتصادية وأخرى سياسية واجتماعية. ويرى العديدون أن الإعلان يمكن وضعه في خانة الدعاية السياسية لا أكثر ولا أقل، على اعتبار أن الاقتصاد الجزائري هو اقتصاد ريعي ينبني على الغاز وعلى البترول، وليس هنالك اقتصاد موجه. ومن جهة أخرى يرى العديد من النقاد المغاربة أن هذا الإعلان الهدف منه هو التشويش على المبادرة الأطلسية المغربية، وأن النظام الجزائري يشكو غياب رؤية جيوسياسية واضحة فيما يتعلق بالمنطقة ككل. لذلك يقوم بهذه التحركات الدبلوماسية، لأن الجزائر في نهاية المطاف ما زالت تتعقب خطى المغرب ومبادرته، سواء فيما يتعلق بالجانب الاقتصادي أو السياسي أو الدبلوماسي، وهذا حسب خبراء مغاربة، وتعمل على القيام باستراتيجيات مضادة أو منافسة للمغرب. كما يرى المغاربة أن الجزائر لم تتجاوز في سياستها الخارجية تقاليد الدبلوماسية المغربية أو محاولة العمل على التشويش على كل ما تقوم به المملكة المغربية، لأن هذا الإعلان يعد فارغا ولا يستند إلى أي رؤية سياسية، لا سيما وأن الجزائر هي التي عرقلت التكتل المغاربي بسبب السياسة العدائية تجاه المملكة المغربية باستثمارها في جبهة البوليزاريو المصنفة في المغرب كمنظمة إرهابية. كما أن هذا التكتل الثلاثي الذي أعلنته رئاسة الجمهورية في الجزائر يأتي وفق ما عودتنا عليه الجزائر، وهي دبلوماسية رد الفعل، حيث يرى المغاربة أن ما حققه المغرب في هذا السياق من نجاحات سواء داخل الاتحاد الأفريقي أو طرح المبادرة الأطلسية
أو المشاريع الاستراتيجية مثل أنبوب الغاز المغربي النيجيري، وكذلك انفتاحه على الأنظمة الجديدة في كل ميناء النيجر والغابون وبوركينا فاسو ومالي وغيرها، وتقاربه مع هذه البلدان قوبل بمشاريع معاكسة. فمثلا مشروع أنبوب الغاز النيجيري المغربي نجد منافسا له من طرف الجزائر عبر مشروع أنبوب الغاز النيجيري الجزائري. كذلك مشروع الربط الطرقي بين المغرب ودول غرب أفريقيا نجد له مشروعا منافسا من الجزائر، وهو طريق الوحدة الأفريقية الذي يربطه مباشرة بدولة نيجيريا مركز غرب أفريقيا عبر دولة النيجر. كما يرى العديد من الخبراء المغاربة كذلك أن التقارب المغربي الموريتاني في إطار المبادرة الأطلسية عمق عزلة الجزائر، ووجدت نفسها مضطرة لرد الفعل، لا سيما بعد توتر العلاقات مع مالي عقب تدخل الجزائر في الشأن الداخلي للبلاد حسب ما صدر عن الأطراف الحاكمة في مالي. أما الخبراء الجزائريون فيرون عكس هذا تماما، ويقولون إن الجزائر عززت علاقاتها مع موريتانيا، حيث أشرف مؤخرا رئيس الجزائر عبد المجيد تبون والرئيس الموريتاني محمد ولد الشيخ الغزواني على إعطاء إشارة انطلاق مشروع إنجاز طريق تندوف الزويرات الذي يربط بين الجزائر وموريتانيا بريا. وحسب التفاصيل المعلنة عن المشروع فإن هذا الطريق الاستراتيجي سيمتد على مسافة 400 و 840 كيلومتر، وسيتم إنجازه من طرف مؤسسة جزائرية. وبعد استكمال العمل بالمشروع ستحصل الجزائر على امتياز للاستفادة منه لمدة 10 سنوات مع تجديد ضمني، وهذا يعني أن الجزائر أصبح لها منفذ بحري على المحيط الأطلسي ولا تحتاج لإعادة العلاقات مع المغرب للوصول إلى المحيط أو دول غرب أفريقيا. وهكذا يتم تحييد المغرب نهائيا من المشهد المغاربي. كما يرى العديد من الخبراء المغاربة أن الجزائر لم تنجح فقط في جعل المغرب معزولا نسبيا عن دول المغرب العربي مثل تونس وليبيا بسبب إغلاق الحدود، بل الجزائر حرضت موريتانيا على رفع الأداءات الجمركية على الشاحنات المغربية المتجهة إلى غرب أفريقيا، وهكذا يتم خنق الاقتصاد المغربي في أفريقيا. أعلم أن البعض منكم يقول كيف يمكن للمغرب أن يتم محاصرته اقتصاديا عن طريق البر ولها موانئ مهمة؟ الجواب يكمن في تكلفة الشحن والوقت. مثلا لو أن تاجرا مغربيا يريد تصدير بضاعته من المغرب إلى تونس أو إلى ليبيا، فلو كانت الحدود مفتوحة سوف يحمل بضاعته عبر الشاحنة، وفي يوم واحد سيتم نقلها بريا عبر الجزائر إلى وجهتها المطلوبة، وهذا لن يكلفه أكثر من $100 لأن أسعار المحروقات في الجزائر هي الأرخص في العالم، وبالتالي تكلفة النقل محدودة. وأما إذا انطلق بشاحنته إلى ميناء مغربي لتصدير بضاعته فسيتم نقل البضاعة إلى الميناء في يوم واحد في أحسن الظروف، وسيدفع رسوم الميناء، ثم سوف ينتظر يوما آخر حتى يتم شحن البضاعة في الباخرة ويدفع رسوم النقل البحري، ثم ترسو بضاعتك في أحد موانئ تونس. وأنا أؤكد لكم لن تستطيع أخذ بضاعتك إلا بعد 3 أيام من رسوها في تونس لأنها تخضع للتفتيش والمراقبة، ولن تأخذ بضاعتك إلا بعد مصاريف الرصيف، ثم تستأجر شاحنة لنقل بضاعتك إلى وجهتك المحددة، وبهذا تكون أنفقت في أقل الأحوال $1000 في نفس الحالة، وستستغرق هذه العملية 5 أيام. بلغة أخرى الوقت والتكاليف ليس في مصلحة التاجر المغربي، وارتفاع مصاريف النقل كذلك سيؤثر على السعر النهائي للمنتج. فمثلا أنا أصدر الأحذية من المغرب ب100 درهم للحذاء الواحد بريا، وإذا صدرته عبر الميناء سيصبح سعره 120 درهم، وهذا سيجعله غير تنافسي مع أسعار الأحذية المحلية خاصة الصينية الموجودة في السوق، وبالتالي لن يشتري أحدا البضاعة المغربية، ما يؤدي لتقلص عائدات التاجر المغربي وتقليص عدد العاملين لديه، وهذا يرفع نسب البطالة في المغرب، وهذا هو أحد الأسباب الرئيسية للبطالة في المغرب. لذلك أقول يجب شرح مسألة غلق الحدود البرية الجزائرية المغربية بهذا الشكل، لأن أغلب الشعب لا يعلم بالتداعيات الكارثية لغلق الحدود، والعديد من المغاربة تستغرب لماذا الملك المغربي يمد يده للسلم مع الجزائر ويطالب بفتح الحدود، لأنه يعلم هذه التفاصيل ويريد أن ينهض
النهوض بالدولة المغربية. وحينما تقوم الجزائر بإكمال بناء طريقها البري مع موريتانيا ستكون فعليا قد أنشأت اتحادا مغربيا بدون المغرب، وهذا خطير على المدى البعيد على استقرار المنطقة، لأن المغرب لن يصمت كثيرا على هذه السياسات المضادة من الجزائر. كما لا يخفى عليكم أن هذه المبادرة الثلاثية التي جاءت على هامش قمة الغاز من أجل العمل على إعطاء صورة بأن النظام الجزائري بإمكانه أن يعمل على إقامة تحالفات وشراكات مع تونس وليبيا، هي مبادرة خطيرة ولا تخيف المغرب بل تخيف أوروبا نفسها، لأن بروز تكتل اقتصادي أو سياسي بالقرب من مضيق صقلية أمر خطير على أوروبا. فمثلا في عهد الدولة الأغلبية التي كانت عاصمتها القيروان والتي تمتد من طرابلس شرقا في ليبيا وصولا إلى الجزائر غربا، هذه الدولة كانت تمثل حدود تونس التاريخية وتمكنت من احتلال كل جنوب إيطاليا لأكثر من 200 عام، وحصرت روما لعدة سنوات وفرضت عليهم الجزية لمدة 4 سنوات. أعرف أن هذا يبدو صادما للبعض، ولكن تونس في العهد الأغلبي كانت قوة جبارة وكانت ترتجف منها كل أوروبا وليس إيطاليا فقط. حتى قبل ظهور الإسلام كان التونسيون يسيطرون على المتوسط لعقود. ولكم مثال دولة قرطاج والتي سيطرت على غرب المتوسط، ووصل الأمر بقائدها حنبال أن دخل روما وحاربهم في عقر دارهم، ولكن بعد ذلك خسر الحرب. وبالتالي تونس التي تعتبر على مرمى حجر من إيطاليا من مصلحتها أن تتوحد تونس والجزائر وليبيا في تكتل اقتصادي واحد، وهذا يخيف الأوروبيين لأنهم درسوا تاريخ منطقتهم جيدا عكسنا. وأنا أقولها بصراحة، فلو تم إحياء المغرب العربي فهذه ستكون كارثة على أوروبا من الناحية الجيوسياسية، لأنها تريد دول مفتتة، دول متصارعة لا يمكنها أن تنافسها، تريد فقط أن تكون هنالك دول بمثابة سوق استهلاكية فقط. وبالتالي الاتحاد المغاربي يعتبر أقوى من تكتل 3 دول فقط، وهذا هو الحل الأكثر عقلانية لمواجهة التهديد الخارجي لدولنا. فلو كان المغرب العربي له جيش موحد لما تجرأ الغرب وقصف ليبيا وجعلها منطقة لتجربة سلاحهم على أهلنا في ليبيا. صحيح أن الاستعمار خرج من المنطقة المغاربية بعد أن اغتصب آلاف النساء وقتل الملايين، ولكن لا يضمن أحد عدم عودته للمنطقة من جديد. لذلك يجب رص الكتف على الكتف وتوحيد الجهود والعقول والثروات من أجل خلق أمة قوية ومقتدرة قادرة على رد الصعصعين حتى ترهب أعدائنا. وبالتالي يمكن القول إن المبادرة الجزائرية يمكن اعتبارها مبادرة ميتة لكونها تنزاح عن الأصل الذي هو الاتحاد المغربي، كما أنه ليس هنالك رؤية قريبة أو متوسطة أو بعيدة المدى حول احتياجات هذه البلدان الثلاثة. فكما سبق وذكرنا لا يوجد مخطط لعملة واحدة ولا لجيش واحد ولا خطة استراتيجية اقتصادية مشتركة، كما أن الدولة التونسية تشهد نسبيا عدم استقرار، خاصة وأن المعارضة السياسية في تونس غير راضية بالمسار الذي تقوده الدولة التونسية بقيادة الرئيس الحالي قيس سعيد. والعديد يرى أن الانتخابات القادمة يمكن أن تغير المشهد السياسي في تونس ويمكن أن تغير أحلافه في القريب العاجل. أما في ليبيا فالوضع مختلف، لأن هنالك غيابا للوحدة حول مجمل القضايا التي تمس الشأن العام الليبي، وبناء عليه يمكن القول أن هذا التنسيق الثلاثي لن يعوض الاتحاد المغاربي، لكون الأخير ما زال قائما ما دامت هذه الفكرة حاضرة في وجدان بلدان وشعوب المنطقة. وحتى إن نجح التكتل الثلاثي فهو قادر على أن يجعل الشعب الجزائري والتونسي والليبي يضغط على حكوماته من أجل قيام الاتحاد المغاربي. فلو تجرب الشعوب المغاربية فتح الحدود وبناء تكتل اقتصادي وتشبيك المصالح، فحينها لن تستطيع أي قوة تقسيمنا من جديد، وهذا أؤكده لكم. كما أن اتحاد المغرب الكبير يفرض ذاته، لكن المشكل في الجزائر التي تحاول إقحام التحالف المغاربي في قضايا بعيدة كل البعد عن التكامل وعن التنسيق وعن القضايا المشتركة بالعمل على إيجاد دخيل على هذا الاتحاد، وهو جبهة البوليزاريو الانفصالية. كما أن انتقال المغرب والجزائر للبحث عن تكتلات في الساحل الأفريقي أمر لا يهدد استمرار الاتحاد المغاربي، وهذا حق مشروع للدولتين، ولكن دائما يجب أن نضع نصب أعيننا أن قيام الاتحاد المغاربي هو الأولوية القصوى لنا. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. اشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم خميس وأحد على الساعة
5 بعد الزوال بتوقيت الرباط. كان معكم حمد القروي، برنامجكم عرب شو.